السلام عليكم إخوان، ومرحبا بكم في فيديو جديد على قناة الحنفي تيفي. في هذا الفيديو الإخوان غادي نشوفوا 9 الملاعب اللي غادي تحتضن كأس إفريقيا بالمغرب 2025 إن شاء الله. قبل ما نبداو الإخوان نتمناو دعمونا بشي لايك للفيديو واشتراك في القناة، فضل وليس أمر. كتبقى الإخوان هاد النسخة استثنائية بالمغرب لأول مرة قد تلعب في 9 ملاعب. ونبدأ الإخوان بالملعب الأول، هو ملعب طنجة الكبير، الملعب اللي غادي يحتضن مجموعة المنتخب السنغالي. يعني الإخوان ملعب ما شاء الله، ملعب عالمي، ملعب اللي تم الافتتاح ديالو الإخوان بمباراة المنتخب الوطني المغربي أمام منتخب موزمبيق. وشفنا يعني الأرضية ديال الملعب كيفاش دايرة، ما شاء الله الإخوان، أرضية ممتازة، وكذلك المدرجات، وكذلك يعني السقف ديال الملعب، يعني شي حاجة الإخوان اللي بزاف. ملعب يعني عالمي، ملعب يعني تحفة معمارية بما تحمله كلمة من معنى. كيف ما كتشوفوا الإخوان معنا في الصورة، ملعب ما شاء الله صراحة. ملعب طنجة يعني كيبقى أحسن ملعب في إفريقيا، والملعب المنافس له الوحيد هو ملعب الأمير مولاي عبد الله بالرباط. ما شاء الله الإخوان، ملعب عالمي كيف كتشوفوا في هذا الفيديو. الملعب اللي غادي يحتضن الإخوان نصف نهائي كأس إفريقيا. والآن ندوزو الملعب الثاني الإخوان، اللي هو الملعب الأولمبي. ملعب الأولمبي الإخوان اللي غادي حتى هو كذلك يحتضن بعض المباريات اللي ماشي مخصص ليه مجموعة، ولكن غادي يكون بعض المباريات من كل مجموعة غادي تلعبوا في الملعب الأولمبي، لأن أي منتخب فهو على رأس المجموعة كيبقى يستقبل في الملعب اللي محطوطة فيه الجروب، والخصم ديالو كيبقاو يلعبوا مع بعضياتهم. يعني كاين ملعب الأولمبي بالرباط، وملعب البريد كذلك ما عندوش مجموعة مخصصة له، وملعب مركب محمد الخامس بالدار البيضاء كذلك ما عندوش شي مجموعة مخصصة له. يعني كيبقاو كيلعبوا فيه بعض المباريات ديال كل مجموعة، كيبقاو يلعبوا فيه. دوز الملعب الثالث الإخوان اللي هو ملعب مراكش الكبير. ملعب الإخوان للديكور ديالو على برا كيبان شيئا ما ماشي في المستوى، ولكن الداخل كيبقى ملعب مقبول. والملعب إن شاء الله غادي يتم التجديد ديالو بعد نهاية كأس إفريقيا، لأنه مرشح لاحتضان مباريات كأس العالم 2030. كيف ما كتشوفوا الإخوان الجمالية ديال الملعب من الداخل ما شاء الله. وندوزو للملعب الرابع اللي هو ملعب مولاي الحسن، اللي غادي يحتضن مباريات المنتخب الجزائري. ملعب مولاي الحسن الإخوان اللي تم الافتتاح ديالو بمباريات الملحق المؤهل إلى كأس العالم 2026. وشفنا الإخوان يعني ملعب ما شاء الله، ملعب عالمي، ملعب في المستوى الإخوان كيف ما كتشوفوا. صراحة ملعب رائع ورائع جدا. أقل ما يقال عنه هو أنه ملعب عالمي الإخوان، ولو السعة ديالو ما كبيراش بزاف، ولكن كيبقى من أحسن ملاعب في إفريقيا. كيف كتشوفوا الإخوان في الصورة ما شاء الله، ملعب رائع ورائع جدا، لا من الخارج ديالو، لا من الداخل، لا من جميع النواحي الإخوان. كيف ما كتشوفوا أمامكم يعني ملعب مثل الملاعب الإنجليزية. صراحة ملعب عالمي الإخوان، ملعب رائع ورائع جدا، يعني حتى على مستوى الإضاءة اللي كاينة في جنبات الملعب. والآن الإخوان ندوزو للملعب
الخامس اللي هو ملعب محمد الخامس بالدار البيضاء. ملعب الإخوان اللي ما عندوش شي مجموعة مخصصة ليه، ولكن كيبقى غادي يحتضن يعني مباريات المجموعة الأولى اللي غادي يكون المنتخب الوطني المغربي طرف فيها. يعني المنتخب الوطني المغربي غادي يكون يلعب في المجمع الرياضي الأمير مولاي عبد الله بالرباط، والخصوم ديالو غادي يكونوا كيتنافسوا مع بعضياتهم في المركب الرياضي محمد الخامس بالدار البيضاء. ملعب محمد الخامس بالدار البيضاء الإخوان كيبقى من أعرق الملاعب في المغرب. وندوز للملعب السادس اللي هو الملعب البارد. ملعب البارد الإخوان اللي تم يعني إنشاؤه في واحد الظرف اللي قصير وقصير بزاف. كيبقى الإخوان من أحسن الملاعب في إفريقيا كذلك. يعني ملعب واحد ديزاين يعني عالمي، ملعب صراحة رائع ورائع جدا. هاد الملعب الإخوان مغاداش تكون مخصصة ليه يعني شي مجموعة خاصة، ولكن غادي يبقى يستقبل مباريات من كل مجموعة. غادي يستقبل مباريات من مجموعة تونس، وكذلك مباريات من مجموعة السنغال. كيف ما كتشوفوا الإخوان ملعب صراحة رائع ورائع جدا، لا الديكور ديالو من برا ولا المدرجات ولا أرضية الملعب، يعني كل شيء فيه رائع ورائع جدا. الإخوان ملعب صراحة عالمي. الإخوان حتى الإضاءة يعني اللي كتبقى بجنبة الملعب فهي رائعة ورائعة جدا. حتى الديكور كيفاش يعني مسقفينو الإخوان صراحة واحد تحفة معمارية. دوز الإخوان الملعب السابع، ملعب فاس الكبير. ملعب فاس كبير اللي غادي يتم يعني التجديد مورا ما غادي يسالي كأس إفريقيا، وغادي يحيدوا لي يعني المضمار، وغادي يكون يعني مغطى بالكامل إن شاء الله. يعني المدرجات غادي يكونوا مغطاة كاملا، مغاديش يعني يبقى في الديكور اللي هو فيه الآن. إن شاء الله الإخوان غادي تكون واحد المواكبة ديال هاد الملاعب اللي غادي يتم تجديدها من مور كأس إفريقيا باش تحتضن منافسات كأس العالم 2030. وهذا الملعب الإخوان غادي يحتضن مباريات أو مجموعة المنتخب التونسي. دوز الملعب الثامن، ملعب أدرار الكبير. ملعب الإخوان اللي هو كذلك غادي يتم التجديد ديالو من مور مغيسة لكأس إفريقيا، وكذلك غادي تحيد منه يعني مضمار ألعاب القوى. ملعب الإخوان اللي غادي يكون ملعب مخصص لمجموعة المنتخب المصري. ملعب صراحة الإخوان كيبقى ملعب مقبول، ولو المحيط ديالو الإخوان شوية ماشي في المستوى، ولكن كيبقى ملعب صراحة مقبول. إن شاء الله غادي يتم التجديد ديالو، وغادي نشوفو ملعب آخر إن شاء الله غادي يكون واحد تحفة. وندوز الإخوان الملعب التاسع والملعب الأخير اللي خليته لكم الإخوان هو الأخير في كل هذه الملاعب، لأنه كيبقى تحفة معمارية بالمغرب، اللي هو المجمع الرياضي الأمير مولاي عبد الله بالرباط، اللي غادي يكون احتضن مباراة الافتتاح بين المغرب وجزر القمر، وكذلك المباراة النهائية. ما شاء الله الإخوان، هذا الملعب راه تحفة. الإخوان تحفة معمارية بمدينة الرباط. كيف ما كتشوفوا الإخوان العالمية. الإخوان هذا الملعب من أجمل ملاعب العالم، يعني الديكور ديالو كيفاش داير من برا الإخوان، ولا الديزاين يعني باش مصايب هذا الملعب. صراحة أقل ما يقال عنه هو أنه ملعب عالمي. وهذا الشيء اللي كان في هذا الفيديو الإخوان، نتمنوا تدعمونا بشي لايك الفيديو واشتراك في القناة.
فضل وليس أمر. والفيديو المقبل إن شاء الله الإخوان غادي نفصل لكم بالضبط يعني المباريات ديال المجموعات فين غادي تلعبوا كل ملعب إن مباريات غادي يحتضن. تهلاو في روسكم ودعمونا بلايك واشتراك.